المشاكل كانوا صعاب ياسر. والله باهيين بالكدا فهمت، خاطر عندنا بعد باجة في رادس. ان شاء الله نكملوا 9 points، وان شاء الله نكملوا نفرحوا الجمهور، وان شاء الله نكملوا في الطريق هذا ان شاء الله. شهاب، النادي الافريقي ما عرفش كيف يدخل الماتش، لكن بعد deuxième mi-temps عرف كيفاش ينظم صفوفه وكان انتصر. والله بالعكس، ممكن دخلنا مليح بالماتش اما ضيعنا. صحيح، راك تشوف معناها قعدنا نخدموا وجاتنا برشا فرص، ماركينا وزدنا ضيعنا، والحمد لله رانا قاعدين نخلقوا في فرص وفايدة، رانا نخلقوا، وان شاء الله ديما نماركيو ان شاء الله. ميرسي. عاش، نشكرك.